سلم على وطن ليس لي وطنا، لا صحة لا تعليم ولا سكنا، لا ماء نشربه كي نروي عطشا، لا خبز نأكله كي نحيي بدنا. صاح الرضيع ألما يشكو ثغبا، يحترق ظمأ لمن نلاقي المحن. صاح الرضيع ألما يشكو ثغبا، يحترق ظمأ لمن نلاقي المحن. وقبل أن تجيب الأم ابنها الجائع صمتت قليلا تستجمع فكرها وتتشجع. حاولت جهدها لم شق فؤادها المتصدع، وقبل أخذ نفسها سمعت طارقا ببابها، تصارعت دقات قلبها، ضمت الطفل الجائع إلى صدرها وانزوت في ركن بيتها. حمل الأب رأسه الذي كان قد حطه بين كفيه ومشى مثقل الخطوات يجر نحو الباب قدميه. صراخ ابنه الجائع لا زال يتردد كالصاعقة في أذنيه. تأخر في الوصول إلى الباب فأعاد الطارق طرقه بقوة. فتح الأب فوجد جنديا يحمل بندقية، أتى يحقق في أمر الصبي المتهم بحمل أفكار إرهابية. اسمع كلامي وكن مواطنا فطنا، إن تعصني تنل السجن والشجن. صوت ابنك لا نريده ثانية، إن يصرخ بعد ذي تدفعون الثمن. علمه الصمت، علمه طاعتنا، فصوته مزعج يثير الفتن. يا سيدي يا سيدي، ذا من الجوع بكى ألما، لا ماء ولا خبز حتى عظمه وهنا. فليبكي في سره، لن نسمع لصوته، صراخه يهدد الأمن والوطن. تراك تفهم كلامي أو أعد ثانيا، في شكل ثوب يكن لابنك كفنا. رجع الأب وهو خائف، عقله حائر، جسمه مرتجف. ترى حاله على حاله، يبكي ويتأسف. شرب من كأس المأساة حتى ارتوى، وها هو من كأس الذل يرتجف. خرج من غده متوكلا على ربه، يسعى لري ابنه لسد رمقه. اشترى سمكا وغدا إلى السوق لبيعه. أتى السفاح في صورة إنسان والوحش يسكنه، على رزق الأب وابنه اعتدى وصادر كل ما يملكه. تذكر الأب بكاء ابنه الجائع، فرمى بنفسه يرد رزقه ويستجمع. أعطى السفاح أمره الخشن، اطحن أمه واقتله قتلا علنا. لا تخش أحدا، ذا شعب ميت، قد ماتت النخوة فيه دفنت زمنا. مات الشهيد شهيدا فمن لابنه، مات الشهيد شهيدا فمن لابنه، من بعده يكن ملجأ آمنا. فسلم على وطن ليس لي وطنا، لا صحة لا تعليم ولا سكنا. تم طحن الشعب في كل مكاسبه، ها قد أتى دورك يا بدنا.